باروك باروك باروك. باو باو باو. يا اخي تونا مناشدة جولتي، شقة رجعتك. باكر ملا عباد جولته الرسمية ضد شندل، اثنين مخابيل جولتهم الساعة 10 بالليل. اريدكم توقفون وقفة وي ملا عباس. نعم. الحضور الحضور، يعني ملا عباس يستاهل كل الخير. السلام عليكم اخوان. باكر الساعة 10 جولة رسمية مال الملا عباس ضد شندل، فنتمنى اللي عنده حوت لا يقصر. انا انزل لك اسد باكر بالجولة. لا مو انا، مو بس الاسد، اريد المناشدة من عندك. اخوان باكر جولة عباس الساعة 10 بالليل. هاي الحبة البارق. هاي الحبة خوفي. وجوليان. السلام عليكم اخوان، شلونكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين. باكر جولة شندل الساعة 10 بالليل ان شاء الله، 10 بالليل لا تنسون. السلام عليكم شباب، باكر جولة شندل الساعة 10 ضد المسودة الملا عباس. السلام عليكم شباب، طبعا باكر جولة شندل. ما دام هيك ما خفت وياي بطلت بعد ما العب جولة، راح اروح الزرع. وانا من يمي 10 اسود الشندل. قلب ليش تروح؟